بسم الله الرحمن الرحیم. जो आपके सामने उर्दू में गुफ्तगू कर रहे थे, अब मैं अरबी में तकरीर के लिए दावत दूंगा अमीर हमज़ा को कि वो आएँ और आपके सामने अरबी में तकरीर पेश करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل البلدان شيبا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، ومنهم شاب نشأ في عبادة الله. أيها الإخوة في الله، يجمع الله الخلائق يوم القيامة فيجمع الأولين منهم والآخرين ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. فإن يوم القيامة لا ظل إلا ظل عرش الله تعالى. فهذا الشاب وفقه الله لاستعداد ذلك اليوم، فحينئذ نشأ على الأعمال الصالحة وحببه الله إليه وكره إليه الأعمال السيئة وأعانه على تركها، إما بسبب تربية صالحة أو رفقة طيبة أو غير ذلك. وقد حفظه الله مما نشأ عليه كثير من الشباب من اللهو واللعب وإذاعة الصلوات والانهماك في الشهوات. وقد أثنى الله على هذا النشأ المبارك بقوله تعالى: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. فإن هذا الشاب قد علم أنه مسؤول عن شبابه فيما أبلى، فعمل بوصية نبيه صلى الله عليه وسلم حيث قال: لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن خمس: عن عمره فيما أفنى، وعن شبابه فيما أبلى، وعن ماله من أين اكتسب، وفيما أنفقه، وماذا عمل فيما علم. عباد الله، والشباب هم عباد الأمة وهم جيل المستقبل الذين إذا صلحوا انتفعت بهم مجتمعاتهم في الدنيا والآخرة. ومن أمثلة على الشباب الملتزم بطاعة ربه شباب الصحابة، منهم جعفر بن أبي طالب الذي كان قائدا لجيش المسلمين في معركة موتة خلفا للقائد زيد بن الحارثة رضي الله تعالى عنه، الذي قتل في تلك المعركة، فحمل راية المسلمين وأخذ سيفه وهو يقول: يا حبذا الجنة واقترابها، يا حبذا الجنة واقترابها، طيبه وبارد شرابها، والروم ردم قد دنا عذابها. فقطعوا يده اليمنى فأمسك الرأية بيده اليسرى، فقطعوا يده اليسرى فضم الرأية إلى صدره فتكاثروا عليه وقتلوا. فهؤلاء الذين نشأوا في عبادة الله ونصرة دينه، أسأل الله تعالى أن يجعلنا من زمرة هؤلاء تحت ظل عرش الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله.